متزوج؟ ايه. صدق؟ والله. صار لك ايش قد؟ سنتين. هذا شو صار منك، اخوك؟ هذا ابني. ها؟ لك العالم سمعتني، لك شنو ابنك؟ لكن المشكلة هذا خطير، انا ما علي. Abi yok ya, şeyle konuşuyorum işte takipçilerimle, vallahi kavga edeceğim. Burası şeyler oluyor da sonra anlatacağım sana. والله بالقرآن، لا لا، ايش دا يصير؟ جد جد ايش دا يصير؟ هاي كلها صوج الاهل، هذا ما عليه. لا، لكن المشكلة ابنه، هذا ابنه ابنه. لك دقيقة، انت ايش قد عمرك ومتزوج ابوي؟ لا جد مستحيل، قسم بالله مستحيل. مزين جديد شنو ماكو نايمين؟ لا جد جد، يعني لا شو تحسون من زوجتوه؟ شنو عنده ابن؟ شنو؟ لكن لاك صاير عندي لاك، ما اعرف شنو اقول، شنو احكي، بس تعرفون شنو؟ راح اقول شغله واحدة بس، والله العظيم هاي الصوج كله، يعني هذا ما عليه عتب، ما عليه عتب، هذا الصوج كله صوج الاهل. لكم الاهل ابلعوا.